السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشوي مع بعض الذرة، وهنعرف ازاي يطلع الذرة طري وجميل، وهنعرف ازاي نخزنه في الفريزر عشان الاولاد لو طلبوه منك في اي وقت تطلعيه من الفريزر وتشوي لهم على طول. وكمان مش هنرمي منه اي حاجة خالص، كل حاجة فيه ليه استخدام معين هتعرفوها معايا. بس تابعوا معايا الفيديو، واتمنى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو والقناتي على اليوتيوب. انا كنت شارية ال10 كيزان ذرة دول ب10 جنيه. اول حاجه الذره عشان تطلع معانا طريه بعد الشوي لازم الذره تكون نفسها طريه، ما تكونش ناشفه عشان ما يصملش منك في الفرن وينشف منك ومش هيبقى طعمه حلو. زي ما انتوا شايفين كده الذره طريه خالص اهيت، دي بتبقى جميله جدا في الشوي وكمان بيبقى طعمها مسكر. طيب ازاي بقى هنخزنه في الفريزر؟ هنقشر الذره زي ما انتوا شايفين كده، هنقشر الغلافه اللي لونها اخضر قوي ديت، وهنسيب عليه غلافتين او 3 من لونهم اخضر فاتح دول بس، وهننضفها من الشعر الزيادة ده كده، وبعدين نحفظها في الفريزر زي ما هي كده. زي ما انتوا شايفين اهوت، سيبنا عليها غلافتين او 3 من اللي هي الغلاف الرقيقة ديت، وطبعا هننضفها من الشعر ونحفظها زي ما هي كده في الفريزر. لو حبيتي تشويه فيما بعد ممكن تطلعيه من الفريزر وتسيبيه يفك وتشويه على طول كأنك لسه جايباه. هنا بقى هننضف الذره بتاعنا ده، مش هنرمي الغلافه بتاعتنا ديت عشان ليها استخدامات كتير، غير ان احنا هنحط فيها الذره بعد ما يتشوي ليها استخدامات تانية هنقولها. هننضف الذره من الشعر زي ما انتم شايفين كده، والشعر ده طبعا مش هنرميه، هنعمل منه شاي شعر الذره، مفيد جدا للجسم. هناخد حبه كده قد كف الايد وهنغليهم في الميه لمده 3 دقايق على النار. ليها فوائد كتير جدا، بتقلل السكر او بتظبط السكر، وبتقلل الكوليسترول في الدم، وكمان بتعالج الكلى وحصواتها، ومفيد جدا للجهاز الهضمي وبتعزز عملية الهضم. ممكن تشربي من 2 ل3 في اليوم. هنا بعد ما نضفنا الذرة بتاعنا بقى سخنا الفرن بتاعنا، ودي تاني تركاية ان الذرة بتاعنا يطلع طري. لازم الفرن يكون على اعلى درجة حرارة ليه زي ما انتوا شايفين كده. انا واجهتني هنا مشكلة في الفرن، ان الفرن ما كانش بيشتغل من تحت، الفرن ما كانش بيشتغل من تحت، فاضطريت ان انا اعليله الشواريق او النار اللي هي الفوقانيه ديت، وان انا اضيره من الوقت للتاني. الحته اللي تحمر اقلب على الحته اللي هي ما احمرتش واقربها من الشواريق زي ما انتوا شايفين كده علشان تحمر. وطبعا يعني لازم تتاكدي ان الذره ما يطقطق منك في الفرن، هو هيطلع جميل جدا. طبعا طقطق مني في الفرن، بس انا مع يعني الصوت ما طلعش وانا بسجل. زي ما انتم شايفين كده التكه ديت او الشظايا اللي بتطلع من الفرن دي معنى كده ان هو بيتكتك في الفرن. هنقلب بقى من وقت للتاني زي ما انتم شايفين كده في الفرن علشان يحمر مننا من الجهه للتانيه. وطبعا اللي يحمر نقوم مطلعينه، اللي يحمر نقوم مطلعينه زي ما انتم شايفين كده، ونسيب مكان للتانيين عشان يحمروا زي ما انتم شايفين كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو والقناه على اليوتيوب.